السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ليلى YT. بغيت نقدم لكم واحد التشكيلة من الأثواب رائعة كما كتشوفوا بالطرزة ديالو، ثوب مطروز، يعني كاينه الطرزة ديال الصدر وديال اليدين، ما كتحتاجوش تطرزوه، غير كتفصلوه مباشرة. الطرزة اللي كاينه في الثوب كتحط لكم في الصدر وفي اليدين. كما كتشوفوا راه فيها اللوينات زوينة ما شاء الله، وحتى الثمن راه مناسب. هذا ثوب كريب طايح فيه هاد الموطارد كما شفتوا اللوينات اللي فاتوا بعدا قبل، فيه هاد الكرونه gris، يعني لون كينسيك في لون، كتحيري اين لون غتاخدي. وهاد الموف، هاد الخضيضر. غنخليكم مع باقي الوان ديال هاد النوع من الثواب. هانتوما كتشوفوا الاسود ديالو رائع، يعني الوينات كلها غزاله ما شاء الله. انا جميع الالوان واضحة عندكم في la vidéo. وبغيت نقدم لكم حتى هاد السيف الصحراوي او لا كيقولوا ليه الملحف الصحراوي من موريتانيا، رقيق ماشي غليظ، ثوب بارد كما كنقولوا، وفيه هكايا هاد سويوقات زوينين ولوينات رائعة. تقدروا ديروه كشكل ملحف او لا تفصلوا منه جلابه، فراشة ديال الدار، قفيطين، علاش لا، يعني تقدروا تفصلوه في اي حاجة نتوما بغيتو، بيجامه، كيبقى لكم الاختيار. كما كتشوفوا لوينات رائعة. وهاد الشكيلات زوينة. غادي نخلي لكم ارقام ديال اللي بغى ياخذو او لا ياخذ الثوب اللي قبل، مرحبا. كاين الجملة وكاين بالتقسيط. نخلي لكم ارقام ديال الناس اللي كيبيعوهم، ومرحبا. وكنتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا ب like وبالدعم ديالكم، واشتركوا معايا في القناة. والى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.